أهلا بكم في قناة تتعلم مزيكا من دروس التوزيع الموسيقي في عالم المهرجانات. النهاردة ده درامز كده أنا رصيته عشوائي، يعني مش عامله لمهرجان. نسمع جزء كده منه على بعضه، وهنبدأ ان احنا ممكن نرص مزيكا عليه. طيب يلا بينا نبدأ. اي حد عايز بروجكت اصلي زي دوت، ما يكونش عبارة عن ايقاعات متسيفة، حاجات شبه كده، يا ريت يتواصل معايا واتس، وانا ان شاء الله هديله مجموعة كويسة بسعر كويس. اي حد عايز توزيع موسيقي سواء اغنية او مهرجان يتواصل برضو معايا واتس، وهتلاقيني سايب رقم الواتس اسفل الفيديو. طيب يلا بينا نخش كده في الموضوع بتاعنا. كلنا بنبقوا تايهين في الرص. هو مشروع انت بتعمله، يعني مثلا ده كده مشروع. طبعا هنا انا مش عامل فلترة لأي حاجة، مش ضايف اي حاجة على الميكسر. طبعا لما هضيف كل ده على الميكسر، يا اما الشغل هيبقى اعلى، يا اما الشغل هيبوظ مني، عشان في ناس كتيرة بتسمع الموضوع قبل الميكسر، تيجي تخش على الميكسر وتحط مؤثرات وبتاع، تلاقي الشغل ضرب منها وبقى الشغل مش احسن حاجة، ويهد كل ده ويبنيه من اول وجديد. عود نفسك، البساطة اهم حاجة في اي حاجة. طيب يلا بينا نخش كده. دي سرعة 110. طيب تعالى بقى، يعني احنا مش هنلعب في حاجة من هنا، مش هنغير اي حاجة. كل اللي احنا هنعمله ان انا مثلا هشوف بيزا وكورد امشي عليه يكون ماشي، وابدأ ان انا ارص على الموضوع ده كده. انا بحاول اشوف حاجة انا كنت عاملها تقريبا. طيب خلينا في الجزئية دي بس، اللي هي دي كده. هناخد الجزء الاول، هنشتغل على الكورد الاول ده بس عشان بس وقت الفيديو. وطبعا ده زي ده، يعني اللي هيتعمل هنا هو اللي هيتعمل هنا، سواء انت خليت الكورد 4 كوردات نزول وطلوع والكلام ده، هيبقى هي. طيب لو احنا جينا جربنا بس كده. طيب نحاول هنا، طبعا دي خلفية نحاول نغطيها البيزا شوية، الكورد كده نحاول نهدي دي كده خالص. يعني مثلا اهو نحاول، طب نشيل ديت خالص. ده كده هنمشي بالنمط ده.
فاصل. طيب، يعني عشان ما نكملش المهرجان كله، طيب تعالى كده نحاول نحط مثلا زي أرضية كده أو أي حاجة من الحاجات بتاعتنا. مثلا أهو، شوف بس الباترين ده فاضي ولا لأ. تمام، تمام جدا. ومثلا بيلعب من الطبقة ديت. تعال نجرب كده. كده مثلا نحاول ان احنا نصغرها شوية، خليها كده. طيب احنا هننقلها على واحد تاني عشان ممكن ده يكون. طيب هنحاول نغير صوتها شوية. طبعا هنا نقدر نقطع كده. ممكن نخليها كده ونغير برضو، فاهم؟ يعني انت بتعمل كده، انت بتقطع، بتقدر تطلع اشكال تانية على نفس السلم. مثلا كده. وهنحاول بقى نضيف معاها آلة تانية بحيث ان هي تدلع الدنيا شوية. احنا بس بنجيب الأرضية عشان نمشي عليها. طبعا الأرضية عادية جدا، يعني مثلا خلينا نعمل كده كوبي ده. ماشي.
طيب تعالى كده نغير صوتها عشان صوتها. نجرب. تعالى بقى كده نعمل حاجة تانية خالص بصوت تاني من البيورتي برضو اهو. هنعمل مثلا كده. دي انا عايز اغيرها اصلا لان صوتها مش عاجبني. يعني انا عايز اخليها كده مثلا. طيب نحاول نكبرها شوية ونرجع تاني. نرجع تاني للنكسس او للبيورتي. نحاول كده نعمل كده. نحاول نكبرها سيكا كده مثلا اهو.
عامة من هنا بيجي المزاج، ان انت بقى ايه بعد ما بتخلص طبلاتك. الرص ده اصلك مزاج، يعني مزاج وذوق، يعني ان انت تبدأ ترص. فانا طبعا عشان وقت الفيديو وعشان بصور معاكم مش محضر اي حاجة، فطبعا جودة الشغل مش هتبقى هي، لان هي افكار بتتوارد. يعني ان انا لما اجي دلوقتي انفذ حاجة مش هخش انفذها، لازم يبقى في فكرة في دماغي. بس انا حبيت يعني اقول لك الجو بيبقى عامل ازاي لو انت استخدمت سلم بس واحد من المزيكا. طبعا لو ضفنا حاجات تانية الصوت طبعا هيختلف تماما. طب تعالى لو غيرنا الآلة اللي هي تيت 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 دي كده، عشان ايه شغل برضو ايه. طبعا انت ممكن تمشي بنفس التيمة اللي انا ماشي بيها دي كده، وتبدأ تغير اصوات الالات. يعني مثلا هنا ممكن تغير الاوكتاف بتاعها، يعني ممكن تعلى اوكتاف كده مثلا اهو، تبقى في الات كده والات كده. طبعا احنا مش مكملين رص المهرجان، لان انا بجرب معاكو او برص، يعني بحاول ان انا اوسع فكرك واوصل لك معلومة معينة. اول حاجة انت بتعتمد على البيت اللي انت بترصه. لازم يبقى الجودة بتاعته كويسة، عشان هو المهرجان بيبقى معتمد على البيت اللي انت بتعمله. تاني حاجة هو بالشرط ان انت تبقى الكوردات بتاعتك، او يعني البيزة بتاعتك بالشرط تبقى كده. ممكن نشيله اللي فوق ده كده خالص، وتبقى البيزة كده مثلا. وهنا انت بالشرط تحط ديت برضو، يعني في حتت وحتت بالنسبة للكوردات. طبعا انا البيزة مختارها عشوائي، يعني مثلا لو رجعنا حطيناها كده تاني عشان بس، ونختار صوت تاني خالص، يعني صوت بيزة تانية. مثلا هنختار من البيورتي
لو جينا عملنا كده، فصوت البيزة بيحدد برضو انت مهرجانك ده انت ماشيه ازاي، قطعات سريعة وفي بيزة تخليك تندمج مع الموضوع، ولا ايه الدنيا بالظبط. يعني مثلا البيزة دي طبعا هنفصل ده اسمه بادز، بيدي جو كده يعني. يعني مثلا اهو، طبعا احنا هنا ممكن نشيل سر الصوت ده خالص. طيب احنا هنا مثلا اهو ماشيين. طبعا يعني بص احنا لما شلنا بس يعني الديلاي من الموضوع اختلف، يعني الريفيرب لما شلناه الموضوع اختلف. بص يعني التأثير اللي انت بتحطه يا اما بيضيف يا اما بيبوظ. لو مش هيضيف يبقى ما تحطوش، يعني لو انت اللمسة اللي انت هتحطها دي مش هتعلي الموضوع وتخليه اكتر اثارة يبقى ما تحطهوش. عود نفسك كده لما تيجي تحط، يعني مثلا انا المزيكا دي بتاعتي مثلا، انا هنا اهو هقوم فاصل الصدى اللي فيها. لو انا مثلا هرميها على اي صوت، لو انا مش هضيف لها يبقى بلاش. يعني مثلا اهو طبعا دي هندسة عشوائية كده. مثلا وطبعا هنحط لها ريفيرب. وهنا مثلا لو جينا حطينا دي، نسمع كده. شايف اتحطت برضو، يعني هي مش مظبوطة قوي بس اتحطت في حتة كويسة. يعني لو جينا مثلا عملناها بالطبقة التخينة عشان بس نسمع الدنيا ماشية ازاي. تعالى مثلا نحط البيزة زيها، دي قصدي دي الكوردات. تعال نحط الكوردات نفس التأثير اللي احنا حاطينه ده كده، ونشوف الدنيا ماشية ازاي. بص هو الموضوع برضو الدماغ في الرص، يعني الدماغ في الرص والسماع بتفرق في الحركة بتاعتك لما بتيجي يعني تظبط مزيكا. يعني مثلا ده كده مرد وعملت أرضية،
اقدر ان انا الون بيهم وامشي الدنيا واخلي الدنيا تتحرك والدنيا بتنفعل معايا، او ان انت تهدي الدنيا. فطبعا ده مش كل شرح المهرجاني، اكيد في حاجات تانية كتيرة. فكل طبعا ما هتتابع فيديوهات من عالم المهرجانات هتكتشف حاجات كتيرة جدا. وفي القناة هتلاقي اكتر من 350 فيديو بيتكلم عن المهرجانات والاغاني والايقاعات. واي حد محتاج اي حاجة او اي استفسار، انا رقمي موجود واتس في الوصف اسفل الفيديو، هتلاقيني سايب لكم الرقم بتاعي الخاص. اي حد عايز اي حاجة يتواصل معايا على طول، وانا ان شاء الله هقدر ان انا اساعده. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.